بحب أحكي إنه الله يرحمه ويتقبله، والحمد لله يعني شهادة جميل أحلى عيدية إلي، إنه رفع راسي ورفع راس المخيم، والحمد لله يعني سيرة جميل على كل لسان، وهذا الإشي بفتخر فيه. بحكي لمخيم جنين إنه إن شاء الله إنه ربنا بصبرنا والله معنا، وإن شاء الله إنه بننتصر وبتخلص هاي المهزلة تحت الجيش على خير إن شاء الله. الله يصبرهن، وإن شاء الله يا رب إنه اللي جثامين أولادها مش راجعة إنه ربنا برجع لنا إياهم وبندفنهم، واللي شهداها اندفنوا الله يصبرها. الحمد لله على كل شيء، الحمد لله.